انا مانيش م branché بزاف، mais سمعت بها، شفت في les réseaux sociaux الهضرة عليهم بزاف. ما نكذبش عليك علاه، انا je suis pour، انا كاع حاجة زيادة في بلادي وحاجه زيادة في وهران وين نسكن انايا. هو يتعد رمز من الرموز التاريخية. انا راني انا ما نكذبش عليك، انا كاع حاجة زيادة في بلادي راني معاها، ولكن الا كانت حاجة prioritaire على التمثال نتمنى زعما يشوفوا فيها في حاجة اللي تكون prioritaire ومن بعد يروحوا للتمثال. mais انا راني pour هذه تكون رمز من الرموز التاريخية ان شاء الله، وربي يوفقهم ان شاء الله. رمزية كبيرة bien sûr، هذا ماشي رجل كرجال، هذا راجل قدم بزاف بزاف بزاف، راه نقول لك رمز من الرموز التاريخية. ان شاء الله نقول لهم ربي يوفقكم ان شاء الله في هذا المشروع هذا ان شاء الله. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.